كتر خيركم. ما علاقة. يلا يلا مرحبا، كيف؟ اهلا، شلونك؟ كيفك؟ والله كيف الحمد الصحة؟ لله. والله مين في الحمد عندكم؟ والله ما في حدا. خذ طريق، روح قول يلا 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 يلا. يا اهلا وسهلا. اشو هيك معمرين على حاطين خيمة على انقاض بيتكم؟ وين الاهل؟ والله راحت على الدكان. وين اي دكان؟ هون. اشو بدها تعمل؟ والله بدها كيفك؟ تجيب لنا. الحمد لله. ها؟ الحمد لله. وينه الدكان؟ هوني هو، يلا تجي. شو هيك صاير بحالتكم؟ روح سحلة. محمود روح قول. يلا بسرعة. تفضل تفضل عمي. يلا بسم الله. السلام عليكم. السلام. تفضل يا ابو اكرم. تفضل. شو هيك؟ يا سلام، هون ساكنين؟ ايه. اه؟ ايه. ما كويس هالسكني. شو فكرك عم نت؟ اه؟ بدك نت؟ لك من اين النت؟ تعال جنبي لهون، تعال شوف. ما عندكم غير هالسفنجي هي؟ هون انتم معمرين خيمتكم، هذا المكان هذا لمين؟ محل دارنا. جد؟ وين دوركم؟ هاد ما هاد والله. خلصين؟ أبا والله. قد عمرك انت؟ أنا عمري شي 11 سنة. 11 سنة؟ يعني انت بتتذكر بس المخيم؟ يعني ما بتتذكر بيتكم هون؟ ما جيت غير مرة عليه، كنت هيك. ايوه كنت هيك. هلق؟ الحمد لله. الحمد لله زلمة. طيب كيف عايشين هون؟ من وين بتجيبوا خرجية؟ والله أنا دين دين. لا لا تقعد تقلي دين. والله العظيم دين، روح شوف الدفتر. نص واب بشاهدك تحت باطك. روح شوف الدفتر، دفتر السمان؟ ايه. شو عجب مانك مشغل هالصوبة مطعني يا زلمة، أنا شايل جاكيتي على أساس تضامنا معك، لك تعال بمزح معك. شو عندك تشغلها؟ في حطب. وينه؟ برا هون. وهذا؟ ايه من ها. هلا هذا هو حطب؟ طيب هذا اللي أنت عم تقلي عنه حطب، من وين جبته؟ هذا والله في عنا أرض فوق، يعني ما هي طويلة. عندكم أرض؟ ايه. ايه. ايه لستة. اي والله ستك. شحناها، قمنا جبنا هدول الحطبات، قام طغلغن. ايه حد هون. وكمان مرة تانية الحمد لله كنا هوني فجر صاروخ هيك. اهلا. كيفك؟ يا اهلا وسهلا، ميت السلامة. يا هلا. شلونك خيي؟ اهلا وسهلا. يا اهلا وسهلا. كيفك؟ يا اهلا وسهلا، وين كنتوا؟ والله كنت عم اجيب السحور. من وين؟ من الدكان غاد. دشرت لك راضي وجيت. والله؟ يا اهلا وسهلا. سريحي سريحي يا اختي سريحي، تعال تعال اقعد جنب امك. زلمة البيت يا زلمة انت. ما شاء الله والله والنعم. الله يسلمك يا رب. اشو كنت عم تجيبي سحور؟ والله رحت بدي اجيب من اللي الله بيقدرنا عليه. ايه. مشان الاولاد يتسحروا. الصيام اكيد بدك تصوم كامل. تمام. شو قد كلفك السحور؟ والله اسا ما دشرتني على اجى قلامي سحورك دشرتني على الطاولة. طيب ايش قد يعني تقريبا ايش قد محضرة مصيري للسحور؟ والله ولا ليرة، عم جيب بالدين. لا والله. وروح على الدكان وشوف الدفتر. صاروا علي إلي من حواش الزيتون لهلق بشتغل أنا بالفاعل. صاروا علي 9000 تركي. 9000 تركي؟ اي والله. لا. ها وين الدفتر عند صاحب الدكان. لا إله إلا الله. يعني شايف وضعنا. جينا من المخيمات لقيت الدار مهبوطة، بنيت خيمي، شوف مطبخي هونيك كيف فوت عليه. هلق جيت طاير من هون ومن هون هجرته. بشتغل بالفاعل، شالع البطاطا بالعشابي بالهاي، بشتغل يوميتي 7 ساعات 200 ليرة تركي. بشتغل أنا وابني هذا مشان نعيش. روح شوفها غرفهم طارت كلها من عليهم. روح لعندهم ساكنين غادي هن بعيدين عني. طيب فالشتوية يعني ما في؟ والله عطول كل ما شتت مرتها قوي المي بتجري علي، وقاعد الحمد لله وعايشين ومستورين. المهم رجعنا على ضيعتنا وعلى بلدنا. هلق انت وهاي طار عليها العازل كله بهالهوا وغراضها، يعني ما نعم زود ولا نعم نقص يا رب. ومنعمر ومنتقاوي، ما بدها شيء غيره. غرفي هون كانت وغرفي هناك، والمطبخ محل هديك ما عمرتها البلوك العتيق، هلا فوت عليها وشوفها. غرفتين ومطبخ كانت داري. ما عندي غيري هدول الحيلي والفتيلي كني. كني. ايه كني. خالصين هلا. خالصين، ما ضل عندي ليك الارض هشوفها. جيت عزلت محلها هردي ومهلها وقعدت. شهر رمضان كم يوم؟ 30. ممكن يكون احيانا 29. ممكن اذا قرطوا نهار. متأكدة؟ ليش هي ليش هي على قرط النهار ولا على شوفة الهلال؟ 30، هو بدنا نصوم 30 وعلى الهلال 30. معي. طيب بلكي ما شفنا الهلال بلكي شفناه بعدين في 29. قال الرسول صلى الله عليه وسلم قال صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته. مزبوط. اذا بيصير احيانا 29؟ لا بيصير احيانا 29. كيف بيصير؟ اذا شفناه، اذا شفناه، واذا ما شفناه ما بيصير، ما بيصير، بدنا نصوم 30. بتعرفي تقري؟ لا والله. نعم والله ما أنا ولا الأولاد بالمدرسة والله العظيم كانوا يشتغلوا هناك بالمخيمات وهون نفس الشيء، وليكن لا بيعرفوا يقروا ولا بيعرفوا يكتبوا. بعدنا حدا يعرف يقرا ويكتب؟ والله بليلي ما بتلاقي حدا لا. والله العظيم لا بنعرف نقرا ولا بنعرف نكتب. بصير يا ابو اكرم انا اقرا عنه؟ اعطيني. لا ليش بدنا نسوي هيك؟ بصير 29 ولا ما بصير؟ بصير بدك اياه. ما بلا لا مو بدي اياه. بصير 29 كمان احيانا؟ اذا شفنا القمر. ايوه الهلال. اذا ما شفنا القمر بدنا نصوم 30. ايوه هاي هي. يعني المهم هو على الشو، على الشوفي. على الشوفي، ايه. على الشوفي. طيب افتحي لي مشان انا بقرا لك اياه. تفضل. افتحي انا بقرا لك. يلا. ركزي معي. تفضل. ضمن برنامج عودتهم حق وبرعاية مؤسسة الاستجابة الطارئة، وبعد سنوات طويلة من صبركم ومعاناتكم نبشركم بترميم منزلكم في قريتكم الأصلية بقيمة الترميم 5000 دولار. كتر خيركم. قال لي بده يرمم وصاحب الخير يكتر خيره، والله إن شاء الله يرزقه كل 100,000. الحمد لله رب العالمين، لأني ماني متوقعة إنه أنا أعمر بصراحة، ماني متوقعة إنه أعمر واسكن بقى واقعد هيك ببيت ومثل هالعالم. الحمد لله، الله يعطيك ألف عافية. ما دخلني. صاحب الخير قال لي عم يساعدنا، الله يكتر خيره ورايته بيضة إن شاء الله ويرزقه إن شاء الله. ايش بدي ادعي له ما بعرف. سؤال ثاني. تفضل. نشوف ايش وضع السحور يا زلمه. السحور سبتي شهر رمضان ممكن يصير 29 ولا حصرا بده يكون 30؟ إذا شفنا الهلال 29. وإذا ما شفناه؟ طيب صحيح. طيب يلا. زبطي لنا وضع السحور وهالشغلات. الله رايتك بيضة، الله يرزقكم الله يسعدك يا رب، الله يرزقه صاحب الخير إن شاء الله ويوفقه وين ما كان يكون، ولا عم يساعد هالعالم ويشوف هيك وضع هالعالم. بس أطيب للتمر الهندي، التمر الهندي. التمر الهندي. أكيد؟ أكيد. والله العظيم صحيح. ولك والله صحيح. يسلموا. لك يسلم وأنا إيش دخلني؟ لك للأفعال. أنت اللي يسلم وأنت فضلتي على راسي. الله يسلمك يا حجي. طيب. الجنة كام باب؟ ركزي أنا بدي أعطيكي خيارات. أنت قاري بتعرف. أنت قراية. 8؟ ينصر دينك، عارفة أنت 8 من عدم أعطيها خيارات. أنا بس أتأكد. أنا درست للسادس عند أهلي. ما شاء الله. اي والله يسلموا، كثر الله خيركم، يسلموا هالديات. تفضلكم. لك لا، رمضان مبارك ان شاء الله. على الكل ان شاء الله. على الكل. امين يا رب. وعلى الكل. الله يحفظكم ويبارك فيكم. الله يبارك.